انت شايف ان رغيف العيش ما اختلفش في عهد حسني عما هو في عهد السيد الرئيس محمد مرسي؟ نوعا شويه. اتغير بنسبة كام في المية؟ 60% 70%. لا هو انت شايف ان فكرة طرح رغيف ب10 قروش في الاسواق يحل مشكلة رغيف العيش؟ لا ابدا. مش كافيه، بس هو الدقيق لازم يتوحد، يبقى سعر واحد. بيع الدقيق يبقى سعر واحد اللي هو السوقي. يعني مثلا الدقيق بيتباع في الفران، لا خليه سعر واحد. يعني اللي بياخد الدقيق من الفرن خلاص بقى سعر واحد، مش هيضطر ياخد دقيق من الفرن من محلات عاديه. انت شايف ان شكل رغيف العيش تطور في وجود السيد الرئيس محمد مرسي عما كان في ظل الحكم البائد؟ بصراحة ما تطورش ليه اللي هو كله الإدارة هي ما اتغيرتش. الإدارة اللي هي بتاعة التموين ما اتغيرتش، عشان كده ما يعني مش هيتغير لما الإدارة تتغير. يا ترى شكل الرغيف وحجمه يناسب الاستهلاك الآدمي؟ مش في كل المخابز، في مخابز ما بتشتغلش خالص وتلاقي في العيش طالع وحش، انما المخابز اللي بتشتغل على طول دي تلاقي رغيفها جميل، وفي مطاعم دقيقة حلو وفي مطاعم دقيقة وحش. ممكن تعرفني بنفسك؟ حسن عبد المنعم، فتش تموين في الوراق. يعني حضرتك المشرف على الفرن؟ المشرف على المربع. في اثناء الجوره الخاصه بقناه الحافظ واجهنا مشاكل لطوابير العيش، هل السبب في طابور العيش هي حصه الدقيق ولا في اسباب تانية؟ لا احنا عندنا حصه الدقيق اساسا قليله. يعني دي من ضمن مشاكل الافران؟ من ضمن تهريب الافران للدقيق. يوم ما تتكلم معاه اساسا بيقول لك الحصه اساسا ما بتكفيش، وبعدين العماله ومش العماله والحاجات دي. في اختلاف في الحجم ما بين الرغيف ابو 10 قروش وما بين الرغيف المدعم؟ لا طب ما انت عندك مخبز فيصل بينزل لنا 8 بجنيه عيش نضيف وزي الفل. 8 ب 50 قرش اللي هو العيش المجري. السؤال، هل رغيف الخبز ابو 10 قروش هيكون بنفس مواصفات وحجم الرغيف الثاني؟ لا طبعا لا، دي النقطة دي لا. هتلاقيه اساسا اقل ما فيها محسن، ورغيف يتاكل مش هيتاكل الوش ويساب القعر. ايه هو التحسين اللي هيتم في الرغيف العيش من وجهة نظرك كمفتش تموين؟ هيجيب الدقيق نضيف شوية، وبعدين